جريمتنا لهذا اليوم من غير أي مقدمات، جريمة الرشوة. يعتقد البعض بأن هذه الجريمة يعني صعب الواحد يقترفها، لكن في واقع الحال كثير من الناس يقومون في هذه الجريمة وهم لا يفقهون بما لا يعلمون. واحد مثلا على موظف يعني بيحاول ينجز أمور شركته وأعماله الخاصة، يبي ينجز موضوع مراسل من قبل الوزارة، هاك 10 دنانير خلص لي، بس يجيب لي الملف، يجيب لي المعاملة الفلانية، انجز لي يا باشا ولا أي يا كان. واقعيا نتكلم، تدري الفعل هذا شنو عقوبته؟ 10 سنوات حبس وغرامة بضعف ما أعطى. يعني مثلا واحد يا أعطى هالمراسل ولا هالموظف هذا سواء 10 دنانير، 100 دينار، 1000، 10,000، حكم الجزائي ضعف ما أعطى و10 سنوات حبس. قضيتنا لهذا اليوم شخص عنده شركة، توه مجتهد يقول بسم الله يا هادي، بطل هالشركة هذه ونشاطها كان استيراد بضائع من الخارج، ومن ثم يقوم في المتاجرة فيها في الكويت. أثناء فترة معينة على افتراض رأس السنة أم أعياد وطنية، شنو اللي ضارب هالأيام يا أخوان؟ والله الشراغيات، الألعاب النارية بين قوسين، بلاش تجيبها من برا، ممكن ب1000، 2000، 3000 دينار ربحها 200% يندبل. والله خوش شيء. شنو إجراءاتها؟ ماكو، بس قدم على أحد الدول على هالمعاملة هذه، وفي ناس يخلصوا لك إياها جمركيا والدنيا تم. توكلنا على الله، قام الله يسلمكم وياه في الشحنة هذه. ما يعلم شخص تو داش في المجال هذا بأن هالشحنة هذه إذا بدش الكويت لها تراخيص معينة، أو بالأصح ممنوعة، فقاعد أدخلها ومن ثم أشوف لي أحد من الشباب يحاول ينجز ولا شيء. بعد ما وصلت شحنته راجع الجمارك، يا أخوان شحنتي وصلت، دزيتوا لي مسج، شلون بالله بنستلمها؟ قلت وين رايح؟ من يجيب شراغيات ولا داش فيها بشكل رسمي؟ حالها من حال أي مادة مجرمة مثل المخدرات، قانونا ما يصير تدخلها. فأنت عليك اليوم مساءلة، في غرامات، في ربما مساءلة راح تترتب عليك. أثناء ما قاعد صاحب الشركة هذا يكلم موظف الجمارك المسؤول عن تخليص شحنته، في موظف ثاني كان يسمع، حب أنه يستفيد من الموضوع هذا، وراعي الشركة مبين درويش ما يدري وين الله قاطه. لا شلون يا معود، عافية سمعت فلان مطلع شنو ذاك اليوم، شلون قاعد دش هالشراغيات هذه في الكويت، دخل لي اياها معك. شو انت وين قاعد؟ ممنوع، ممنوع ومجرمة وعليك غرامات. طلع وهو من دوده مو عارف شي يسوي. اثناء ما هو طالع، الموظف اللي كان بجانب مكتب المسؤول عن تخليص شحنته اتجه له مباشرة وقال له تعال فلان، اقدر اخلصك. جزاك الله خير، شو بتخلصني؟ قال اخلص لك اياها، الشحنة هذه انا اقدر اطلعها وطلعت من قبل شحنات، بس بمقابل 15,000 دينار. قال يعني رشوة؟ قال اي نعم رشوة، 15,000 انا اطلع لك اياها. فكر فيها، قولبها براسه، قال الغرامات انا قاعد يهددني هذا المسؤول الجمركي، يقول يمكن تتجاوز 10,000، غير سعر البضاعة نفسها كم مكلفتني، فمبدئيا ربحان أنا، والربح الموعود فيه اللي هو أضعاف مضاعفة رأس المال من 200%، على افتراض أنا شاريها ب1000، 200,000 ممكن أطلع فيها فايدة باعتقاده كذي، وربما قيمتها السوقية يعني ممكن يربح فيها إذا طلعت. فآخر ما وصل قال له تم طال عمرك، ابشر بال15 خلصني. قال له عطني اسبوع زمان وتعال انا اسلمك اياها، بس بمقابل انك تجيب فلوسي. تمام. بعد اسبوع يا الموظف هذا دق على صاحب الشركة، تعال راجع للإدارة. راجع، وين ظرفي؟ تقول البضاعة خلصت، الشحنة خلصت. تقول عطني فلوسي وحين طلع لك اياها. استلم 15,000 في مجرد استلامه
رجال المباحث كانوا لا بالمرصاد. اتضح بأن الموظف هذا صاحب باع طويل في هالجرائم هذه اللي هي جرائم الرشوة، لكن أثناء ما مسكوا اثنينهم يتبين بأن الموظف الجمارك ريلاكس، وانت يا صاحب الشركة هذا التاير الجديد نقدر نسميه اليوم مو منهار الا طايح. شو الحل ما شو الحل؟ شكري طولوا بالكم اللي يتكلم هذا اليوم عندنا انت يا موظف الجمارك. قال اولا انا ماني مختص في تخليص هذه الشحنة، فقانونا اللي يبي يرتشي يكون هو بالفعل مسؤول، وغير هذا انا بنصب عليه بس باخذ منه الفلوس وخليه يتوكل على الله، ماني مسوي له ولا شيء، فجريمة الرشوة ما تنطبق عليه. واخونا الثاني لله هذا الفقير شاك ثوبه من البكي، تحولوا المحكمة، راح انت يا الموظف بكل وقاحة قدم اسانيده القانونية، وصاحب الشركة اعترف تفصيليا وسلم امره بيد ربه. شنو تتوقعون حكم كل من صاحب الشركة، الموظف المرتشي، بالإضافة إلى مصير الأموال 15,000 دينار؟ هني نوقف ونقول لكم رأي القانون في القضية هذه. أظن القضية مفهومة، لكن مع ذلك بنعيدها باختصار. عندي صاحب شركة، صاحب الشركة هذه استورد بضائع اللي هي الألعاب النارية. أثناء ما وصلت الكويت رفضوا دخولها لأن لابد فيها تراخيص معينة لاستيراد هذه البضائع، ومن ثم أثناء الرفض سمع موظف ثاني في الجمارك الموضوع، حب يستغل الوضع، قال حق صاحب الشركة طلع لك إياه بمقابل 15,000 دينار، وافق مباشرة. اعتقد الموظف الثاني اللي قاعد يقبل الرشوة وقاعد يعرضها بأنه هو محصن قانونا. ليش محصن؟ وبالفعل هو عنده وجهة نظر في الموضوع هذا، بأنه يقول أني أنا ماني في القسم المختص. القسم المختص في إدخال هذه الممنوعات يعني وفق اللوائح الجمركية لابد أن يكون في قسم الاستيراد، بينما أنا موظف في قسم التصدير، ما لي علاقة. هذا استيراد وهذا تصدير. أي نعم أنا داوم في الجمارك، لكن واقع الحال ما لي علاقة أنا. وكذلك أنا ما راح أسوي الموضوع هذا من أساسه، يعني راح أخذ الفلوس وأقول توكل على الله. ما صارت. أكو راشي يبلغ ويقول بأني أنا رشيت شخص وما أوفى في الالتزام وأنا أبي فلوسي، مو معقولة. فذكي نوعا ما الموظف، فاستغل الموضوع هذا. فأثناء ما تم القبض عليه بحالة مطمئنة ريلاكس، بينما في الجانب الآخر هالغلبان هذا التاجر الجديد اللي حالته غريبة صارت، انهيار تام، بكي، مسجون، بينما هو لا ناقة ولا جمل، استسهل عملية الرشوة مثل ما شرحنا في أول الحلقة. الحين اللي لازم نوصل له، أثناء المحاكمة تقدم أنت يا الموظف في حجج القانونية ودفاعه من خلال محامية، بينما صاحب الشركة اعترف تفصيليا في كل ما حصل في هالقضية هذه. رأي القانون شنو يقول، أو بالأصح حكم المحكمة القاطع في صحة هذه الرواية شنو راح يكون؟ الكل ممكن يخمن كقانونيين ولا غير قانونيين بأن هذه القضية صعب الواحد يقول اللي يعترف طلع براءة. احنا لا طالما وين اعتدنا اللي يعترف انتهت القضية بالنسبة له. فالقانون ما يحاسب الواحد إذا أنكر، وبالأصل الإنكار حق من حقوق المتهم. يعني أنت اليوم متهم في أيا كانت الجريمة، ووجهوا لك التهمة بأنك أنت قتلت فلان، صحيح أم غير صحيح؟ إذا تبي توصل مرحلة وتقدم دفاعك بشكل صحيح تقول مو صحيح، حتى لو كان في تصوير وانت تقتل تقول مو صحيح. انا ما قاعد اشجع الناس على الكذب في الموضوع هذا، انما هذا حق اصيل لكل شخص، الانكار حق من حقوق المتهم. زين، عندي قضايا ثانية
على افتراض بدايتها الإجراءات كانت باطلة، لكن في اعتراف في الأخير من قبل المتهم، حتى لو كانت الإجراءات باطلة الاعتراف يصحح الإجراء الباطل. شنو أقصد؟ عندنا في قضايا، أي قضايا من المخدرات على افتراض، تصير فيها ضوابط معينة قبلها، بلا لازم الضابط أو القائم على عملية الضبط يشوف جريمة مشهودة أو إذن من النيابة العامة. إذا اختلفوا هالنقطتين هذه في القضية هذه، شنو ما يتم التحريز ما مع المتهم من مضبوطات أو من أشياء مجرمة، حكم البراءة. لكن لو اعترف حكمه الإدانة. فالاعتراف يصحح الإجراء الباطل وفق أحكام محكمة التمييز. الحين نرجع إلى قضيتنا. فالمقصد من الموضوع هذا بأن هذا الشخص اعترف، اللي هو يا صاحب الشركة، والموظف لديه من يعني نقول الثقافة القانونية اللي قدم حججه. فأسئلتنا كانت لهذه الفقرة: شنو حكم الموظف؟ شنو حكم صاحب الشركة؟ وشنو مصير مبلغ الرشوة 15,000 دينار؟ 1. 10 سنوات حكم حبس للموظف. 2. صاحب الشركة يعفى من العقوبة، بمعنى ولا يوم ينحبس. رقم 3. مبلغ 15,000 يتم إرجاعه إلى صاحب الشركة. شلون وصلنا إلى النتيجة هذه من الحكم؟ يعني طبعا بالإضافة ل10 سنوات لحكم الموظف، وضعف ما أخذ من رشوة، من 15 30,000 حكمة غرامة غير 10 سنوات. هني يعني شوية حلقة بالطول، تحملوني اليوم اللي ممكن يستفيد أكثر القانونيين والغير قانونيين بالنسبة إلى الشق الخاص في صاحب الشركة. المشرع أثناء وضع قانون الرشوة ما كان يهمه اللي هو صاحب الحاجة، اللي هو مدير الشركة أو راعي الشركة، يهم الموظف اللي تاجر في أعمال وظيفته. فوضع أمر معين الكثير يسميها ثغرة قانونية، بأن الراشي أو الوسيط بإمكانهم الاعتراف في الجريمة ويتم إعفائهم من العقوبة. يعني أي شخص تم توجيه له تهمة رشوة، حتى لو بعد تمام هذه الجريمة، يعني مسكوه خلصوا، أثناء التحقيق أو المحكمة أو محكمة الاستئناف يقول بالفعل أنا رشيت، يتم إعفائه مباشرة من العقوبة، ما عليه أي عقوبة، حبس ما عليه، بس اعترف، على أساس ما يتم المتاجرة في أي وظيفة من الوظائف العامة. بينما نأتي إلى الموظف اللي كان مستند على الحجج القانونية اللي كان يملكها، اللي قال أني أنا غير مختص، اللي مختص اللي هو قسم الاستيراد وليس التصدير، وأنا في قسم التصدير. القانون ما كفل للحق في هذا، قال بمجرد اقتران أعمالك في الأعمال المنجزة أو حتى بزعمك في اختصاصك أنك تقدر أنت اليوم تخلص الموضوع هذا، تعاقب في عقوبة الرشوة. شلون توسع المشرع باب التوسع هذا لضمان استقرار المعاملات ولقطع دابر هؤلاء المفسدين. الأمر الأخير، الرشوة إذا تم إعفاء الراشي من العقوبة يتم إرجاع له قيمة الرشوة، يعني 15,000 ترجع حق التاجر الجديد، وإن شاء الله ما يعيدها. شكرا.